It's Lamsa Playtime. اليوم بدنا نلعب لعبة كتير حلوة عن الطيور. مين بحب الطيور؟ هذا صحيح، جدو يوسف. جدو يوسف اسمها جيم صديق الطيور. اليوم بدنا نلعبها. لازم نطعمي كل طائر أكله عشان يفقس بيضته. جدو يوسف صديق الطيور. وبدنا نبدأ من الأول، وهي أول واحدة. يلا، لازم نعطي البومة أكله اللي بده إياه. شوف، شوفوا، هذا صرصور، هاي تفاحة. احنا مالنا وقت. أحسنت. هلا نروح على النكست ليفل. هاي مزرعة الدجاج. ايش هذا؟ عملتها بسرعة انا. بستنى على اشي. وين الثانية؟ ممتاز. يلا نروح على الثانية، الثالثة. هاي تبع البطة. اي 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 ممتاز. يلا الثانية. صحراء الشاهين. هاي صحراء الشاهين. بدنا سمكة. لا بدنا بدنا الفأر. بدنا سمكة. بدنا الخنفس. بدنا الصرصور. وينه؟ صرصور. لا اي صرصور كمان مرة. الخنفس، صرصور، سمكة. لا الفار. بدنا الفار. ممتاز. لا، يلا. أنتاركتيكا. هاي تارتيكا. بنروح عليها. شوف. اخطبوط.
لا لا لا، الحلزون. كمان السمكة. الأخطبوط. وين الحلزون؟ الأخطبوط. الحلزون. طيب علينا. يلا نروح على آخر واحدة أكبر من كل هدول. دغال الدودو. هاي دغال الدودو. أنا بفكر بدنا الخنفس. الخنفس. وين الخنفس؟ الفراشة. قلت الفراشة صحيح. النبات. وين النبات؟ قولي وين النبات؟ هناك ولا هناك؟ هناك صحيح ولا هيك؟ لا هون. صحيح. تفاحة. عشان نخلص اللعبة لازم نرجع كل عصفور لأمه. يلا نساعد آدم وجودي عشان نحطهم. بطة. بنسمع صوتهم وبنعرف. خلصنا. يلا إلى اللقاء. لازم أسكر.